وراح أعطيكم طريقة مميزة جدا. السلام عليكم ورحمة الله، تحياتي إلى جميع الأصدقاء. هذا الجزء الثاني من سلسلة الحصول على الموارد بشكل مجاني من اللعبة. تابعوا معي الفيديو حتى النهاية واكتبوا لي رأيكم في التعليقات. أفضل طريقة للحصول على الموارد بكمية 200 مليون وأكثر وتصل لغاية 300 مليون من صنف واحد، مثلا الذهب، وهو نهب القلاع بشكل يومي، وخاصة إذا كانت لديك قلعة في نفس الخادم، وبالتالي فأنت تتحكم بكمية الموارد التي سوف تنهبها من هذه القلعة. وأنا راح أفرجيكم مثال عملي على نهب الموارد من القلاع الموجودة في الخادم، أو إذا عندك شخصية ثانية موجودة في نفس الخادم بإمكانك أيضا أنك تنهب الموارد منها، وهي الطريقة الأفضل أن يكون عندك شخصية في نفس الخادم. لكن تقريبا بعد الموسم الأول ما بتقدر تسوي شخصيات جديدة في نفس الخادم، ما بعرف إذا في طريقة، لكن أنا بستعين بالقلاع اللي بمتلكها أصدقائي، وبالتالي في عندي قلاع أقدر أنهب منها الموارد. طبعا أول شغلة يا شباب، هذا بيعتمد على حمولة الجنود عندك، وبالتالي كل ما زادت الحمولة كل ما أنت زادت كمية النهب اللي راح تحصل عليها. وراح أشرح لكم بعد قليل مثال عملي على نهب المزارع الموجودة في الخادم. طبعا أنت بتنهب القلاع اللي بدون تحالف أو من ضمن التحالفات اللي ما عليها حماية. حمولة الجنود يا أبطال بتساهم برفع كمية الموارد اللي أنا راح أحصل عليها من خلال النهب. طبعا في موضوع النهب وأيضا تقنية التحالف، في عندنا التحالف أيضا اللي هي حمولة الجنود أيضا مهمة، لكن التطوير طبعا التركيز عليها مش مهم كثير يا شباب، لأن الحمولة يعني بتزيد مع تطوير الجنود بشكل تلقائي، وأيضا بتزيد من خلال جدار الشرف. أنا مثلا عندي بطل في جدار الشرف بستفيد منه، بصرف عليه الشظايا الزرقاء، وبالتالي بعمل على زيادة حمولة. عندي زيادة حمولة 4% لفريق الطائرة. الآن أنا في عندي قلعة هون موجودة في الخادم مخزنها عندي لقلعة موارد، فبالتالي بنتقل لهي القلعة بعملها استطلاع. طبعا أنا سويت لها استطلاع قبل قليل. إذا نلاحظ هون في عنده 1 جيجا ذهب و263 مليون حديد و1 جيجا خبز. ركزوا معي يا شباب هاي النقطة. إذا أنا بحاجة كمية ذهب أكثر، بدي أركز إنه القلعة اللي أسوي لها استطلاع واللي أنا بدي أنهبها يكون كمية الذهب فيها أعلى شيء. طبعا إحنا هون كمية الذهب مقارنة بالخبز متقاربة، يعني الفرق بيناتهم فقط 200,000، فبالتالي هو راح يقسم لي الحمولة. الآن راح أودي فيلقي أنا وأفرجيكم مثال عملي هو كيف راح يعطيني الموارد، وراح أفرجيكم أيضا مثال عملي بمزارع أخرى. فقط خليني أقترب منه لهذا اللاعب. طبعا هذا اللاعب منشئ تحالف لحاله وقاعد لحاله ومبسوط، وبالتالي هو عرضة دائما للنهب. عشان هيك شباب دائما لما تكون في تحالف قوي وضمن الحماية، انت بتحمي نفسك وبتحمي قلعتك من النهب. الآن وصلنا عند هذا اللاعب يا أبطال، راح نقوم بعملية النهب. طبعا هاي العملية لازم تكون بشكل يومي حتى تحصل على موارد بشكل يومي، وراح أعطيكم طريقة مميزة جدا حتى تنهب مزارع بشكل يومي، بحكيكم عنها بعد ما نخلص النهب. الآن نشرح لكم عملية الحصول على الموارد من خلال النهب. طبعا أفضل طريقة يا شباب إنك تحصل على الموارد من خلال النهب. طبعا إلك حد يومي بالنهب، ما بتقدر تنهب باستمرار، لكن أفضل فائدة هي عند أول 5 ضربات أنت بتستفيد منها. الآن لو لاحظنا يا شباب، نروح على التقرير بشكل أفضل حتى أشرح لكم بشكل واضح. نشوف أول عملية هجوم. نلاحظ يا شباب إنه أعطاني نسبة الذهب 4.2 مليون، عندي حمولة قوات 10 مليون، يعني هاي قوات عندي بتشيل لغاية 10 مليون. لو نفرض إنه هذه القلعة فقط كان فيها مورد الذهب، وبالتالي إنه هاي أنا راح أنهب 10 مليون ذهب بشكل يومي. أنا بضرب لغاية 5 ضربات تقريبا بحصل على نفس النسبة. أول 5 ضربات، بعدين النسبة بتبدأ تقل يا شباب، لأنه عندك حد للنهب، عندك اللي هو انخفاض الدخل منه 15%. يعني مهما هاجمت هذا اللاعب بعديها ما راح أحصل على نفس النسبة الكبيرة، وبالتالي أنا بنهبه وبحاول أحافظ على مكان القلعة حتى أحفظ مكانها. في ناس مثلا بتنهب لا وبتشيل القلعة من مكانها وبقعد يدور على هدف ثاني بعدين. مثلا أنا لو بدي أنهب هاي القلعة ما راح يكون في عندها الموارد اللي أنا بدي إياها، بالتالي 4 مليون بالنسبة لي كانت ممتازة جدا، بحكم إنه ما عندي مزرعة في هذا الخادم. وهذا الموضوع راح أحكيكم عنه الآن، إنه يكون عندك مزرعة في نفس الخادم تحصل عليها عن طريق إنشاء شخصية جديدة، أو عن طريق مثلا لاعب بده يترك اللعبة. بالتالي أنت بإمكانك تحصل على القلعة تبعته وتستفيد منها في نهب الموارد. راح أورجيكم مثال. الآن عندي مزارع، راح أورجيكم مثال كيف راح أنهب
إنشاء شخصية جديدة يا إخوان في نفس الخادم اللي عندك عن طريق إيميل ثاني مختلف تماما، حساب ثاني. بتروح على الحساب الثاني، بعدين بتضغط على الحساب، ثم إلى خانة إنشاء الشخصيات، وتضغط على إنشاء شخصية جديدة، وتبحث عن رقم الخادم الذي لديك. طبعا أنا بالموسم الخامس، ما بصلح أسوي مزرعة جديدة، خادم مغلق تماما ممتلئ تماما. فالشباب الجداد اللي موسم أول أو ثاني أو الفترة التحضيرية بإمكانك استغلال هاي الفرصة، وبتبحث عن الرقم الخادم تبعك بهاي الطريقة. على سبيل المثال هنا الخادم الموصلي، بقدر أروح مباشرة عندما أضغط نعم هنا مباشرة سوف ينقلني إلى شخصية جديدة. وهيك أنت بكون عندك قلعة ممكن تفتح فيها الموارد اللي أنت بحاجة إنك تنهبها. هيك بكون أفضل. إذا ما عندك شخصية ثانية بدك تعمل استطلاع على القواعد في خادمك، وتحاول إنك تلاقي قاعدة فيها موارد بشكل مناسب وتنهبها بشكل يومي. يفضل يكون عندك طبعا أكثر من قاعدة. الآن أنا راح أقوم بتجهيز هذه القلعة للنهب، وبحتاج مورد الذهب على سبيل المثال. الكمية الأكبر اللي فتحتها من الموارد هي الذهب، وبالتالي يا شباب لما أنا بدي أنهب قلعة، عندي قلعة ثانية، بفتح المورد اللي بدي إياه سواء ذهب أو حديد أو خبز، بفتحه بالكمية الكبيرة. لكن يعني افتح لغاية 200 مليون مثلا. إذا ما كان في عندك خبز وحديد، أنا فتحت يعني كمية أكبر حتى تكون نسبة الذهب أعلى، وبالتالي فتحت 800 مليون. كنت فاتحها مسبقا صراحة، لأن الآن يعني ما بنهب لأنه القلعة مش موجودة عندي بنفس الخادم. بروح على الموارد مثلا، بستخدم هذه الموارد العامة وبفتح على سبيل المثال جزء منها. مثلا بفتح 200 مليون ذهب، بفتح حديد، خبز، المورد اللي أنا بحاجة إني أنهبه ويكون هو أعلى مورد موجود في القلعة اللي أنا بدي أنهبها. الآن راح أفتح القلعة الثانية اللي بدي أنهب من خلالها، وأفرجيكم كمية النهب اللي راح تطلع معي، طبعا حسب كمية الحمولة زي ما اتفقنا. الآن يا أصدقاء راح أقوم بعملية النهب لمورد الذهب. طبعا هنا هذه القلعة اللي قمت بتجهيزها قبل قليل، وبالتالي فيها 800 مليون 890 مليون ذهب، و191 مليون خبز، و199 مليون حديد. خلينا نشوف الآن. طبعا حد الحمولة هون بيختلف عن قلعتي الأساسية للنهب. أو فيش جنود قلعة منسية مرمية. خلينا نطلع الجنود. طبعا جنود لازم يكون أعلى مستوى من الجنود اللي هي مستوى 10، لأنه أيضا بتفرق حمولة الفريق من جندي 9 جندي 8، بفرق مع حمولة الفريق. وبالتالي خلينا ندرب جنود أعلى مستوى على السريع. أتوقع هيك كافي. الآن راح نقوم بعملية النهب بالفيلق الأول الأساسي. هو الفيلق الأساسي دبابات، حساب منسي. الآن نهجم ونشوف قديش راح يعطينا ذهب. زي ما بنلاحظ هون يا أصدقاء، أكبر كمية أعطاني إياها من النهب هي للذهب 4.6 مليون. إذا رحنا على التقرير شفنا حمولة هذا الفريق 6.6 مليون. لو فتحت ذهب هناك الزيادة وقللت مستوى الخبز والحديد وخليت بس الذهب، راح يعطيني 6.6 مليون ذهب بشكل كامل. لحد طبعا 5 هجمات. مهنتهم مهندس. مهنة المهندس ما بتعطي كثير بالنهب، بس مهنة رائد الحرب إذا نلاحظ يا شباب هون لغاية 5 ضربات راح يعطيني نفس القيمة. نشوف ال5 ضربات يا شباب. الضربة الأولى أعطتني 4.6، والثاني نفس الشيء، والثالث نفس الشيء، لغاية الضربة الخامسة بلش يقل عندي منسوب الموارد المنهوبة. لكن إذا استمريت بالهجوم على هذه القلعة راح أحصل على موارد جيدة. يعني نشوف يعني 690 ألف ممتاز جدا صراحة، وشيء رائع. طبعا أنا يا شباب تعلمنا طريقة النهب بالشكل الصحيح. طبعا في مهنة رائد الحرب في أن مهارة بتمكننا من زيادة حد النهب الموارد اليومي. يعني بدل ما أنا أضرب 5 ضربات لأحصل على كمية مثلا 5 مليون، بإمكاني أضرب 7 ضربات أو 8 ضربات للقاعدة وأحصل على نفس الكمية. إذا رفعت طبعا إمدادات الحرب، أنا كنت صراحة برفعها، لكن في أشياء مهمة ثانية برفعها، خاصة اللي فتحت عندهم المهنة لغاية 100. أما ما فتحت عنده المهنة لغاية 100 بإمكانه أن يرفعها ويستفيد منها بنهب الموارد. معلومة مهمة يا أصدقاء، إذا كان عندك قلعة في نفس الخادم خايف إنه في أحد ثاني ينهبها ويخلص الموارد اللي بداخلها، أنت مش ضروري تفتح كمية كبيرة من الموارد. افتح على قد حاجتك. مثلا أنت لما تنهب الحمولة عندك 5 مليون، يعني افتح تقريبا 50 مليون أو 60 مليون. شوف النسبة اللي بتعطيك الذهب بشكل كامل بالحمولة. الشرط الأساسي إنه يكون عندك الحديد والخبز صفر.
وبتخلي فيها الذهب فقط، وهيك انت راح تاخذ حمولة الذهب كاملة، ويوميا بتقوم بالدخول الى القلعة وفتح كمية الموارد اللي انت بتحتاجها وبتنهبها بنفس الوقت. وبالتالي لما يجي شخص اخر بده ينهب القلعة ما راح يلاقي فيها موارد، او راح تكون موارد قليلة بالنسبة له، مش مغرية لما يكون يشوف رقم 50 مليون او 60 مليون، غير لما يشوف رقم مثلا جيجا واكثر. هذه افضل طريقة اذا في ناس عندك في الخادم بيحاولوا ينهبوا مزرعتك بشكل دائم. عشان هيك لا تفتح فيها رقم كبير، افتح فيها الرقم اللي انت بتحتاجه فقط. راح نتحدث عن اخر موضوع لجمع الموارد والحصول على الموارد، وهي الحقول، وانا لا اراها مجدية بشكل كثير كبير. يعني حسب الاحصائيات بامكانك الحصول على 35 مليون تقريبا اسبوعيا من جمع الحقول، لكنها ليست سيئة، وخاصة في اول يوم مبارزة انت بتحتاج انك تجمع في الحقول. في مهارة المهندس تحديدا عند المستوى 70 لدينا مهارة الجمع الآن، وهي تستخدم في الحقول التي خارج القلعة، وهي تمكنك من الحصول على كمية الموارد الموجودة في الحقل مباشرة. ويمكنك إعادة إرسال فيلق مرة أخرى، ولكن يمكن استخدامها مرة واحدة في اليوم حسب تطويرها. طبعا إذا قمت تطويرها للمستوى الخامس يمكنك استخدامها مرة واحدة يوميا. بدي أحذركم من نقطة معينة في أول يوم مبارزة يا شباب. أحيانا يكون بعض الحاقدين على الخادم فيقومون بإنشاء مزارع بداخل الخادم، أو أنهم يمتلكون مزارع في نفس الخادم. اللي بيصير كالتالي، أنه أنت بتروح بتودي جميع الفيالق على الحقول حتى يجمعوا ليوم المبارزة، خاصة يوم الأحد مساء الجميع بيرسل فيالقه على الحقول. فبستغل الفرصة هذا اللاعب الحاقد وبيجي بهجم على قلعتك، باعتبار أنه ما في فيالق على السور تحمي قلعتك. وبالتالي إذا كان هذا الأمر موجود في الخادم عندك، يفضل أنك أنت تحط درع يوم الأحد عندما تقوم بجمع الموارد ليوم الاثنين حتى يعودوا الفيالق، أو بتخلي الفيلق الأول بالقاعدة وجميع الفيالق تجمع خارج القاعدة. طبعا يا شباب لا تنسوا تحشدوا على نخبة النهائي أو متشرد النهائي يوميا، والحصول على جوائز القتل الأول. بعد ما تحصل على جوائز القتل الأول لا تحشد على المتشرد النهائي أبدا، لأنه ما راح يعطيك موارد بشكل كافي، ونخبة النهائي بتكون أفضل بكثير بالحصول على الموارد. طبعا يا شباب بالنسبة للمتشرد عندك أفضل رقم 190 وفوق، لكن إذا جيشك ما بيقدر على 190 طبعا حبة حبة ابدأ أنك تحشد على المتشرد اللي بتقدر عليه، وبعدين لحتى توصل يعني قوة فيلقك انك تسمح لك تحشد على 190 احشد على 190 افضل شيء ال 190 يا شباب. وهي كانت اخر طريقة يا شباب للحصول على الموارد، طبعا بالاضافة للطرق التالية اللي هي المهام، الطرق الاخرى اللي هي المهام السرية. وعندنا طبعا حدث الزومبي الغازي، لكن ما عندنا متسع من الوقت انه نشرحه في هذا الفيديو، راح نشرحه ان شاء الله في فيديو قادم. اذا اتبعتوا هاي الخطوات ان شاء الله يعني الموارد عندكم راح تكون بشكل جيد اسبوعيا. واهم نقطة صراحة من شرح اليوم هي موارد مونيكا، وايضا نهب القلاع بشكل يومي، وايضا ادارة الحيوية جدا جدا مهم يا شباب، يكون دائما في عندك تستخدمها في حدث الزومبي الغازي والاحداث المهمة اللي بتعطيك موارد جدا مهمة. وخاصة حدث الزومبي الغازي هو حدث اسطوري للحصول على الموارد والعديد من الامور، وان شاء الله نشرحه. اصبح عندي الان يا شباب 1 جيجا ذهب، 1 جيجا خبز، 1 جيجا حديد. أنا حصلت على أغلب الموارد اللي موجودة في متجر الزومبي الغازي، وهذه هاي الموارد يعني جدا مهمة صراحة، وبتساعدك في التطوير.